نشكروا الجمعيه اللي هيئت لنا هذا الجمع المبارك وهذا اللقاء. وبطبيعه الحال سي جعفر كريم لما الجمعيه بغات تكرمه قال كلمه طيبه وبكل تواضع، وكان متواضعا جدا لما قال انا جيت باش نقدم واحد العمل للمدينه ديالي حتى ولو ما تكرمت، وفي نفس الوقت هذا واحد التكريم كبير كيعطيه هو بطبيعه الحال لينا كاملين في هذه المدينه وللمسيح والجمعيه. سي كريم جعفر كنقول بانه قدم خدمات اخرى سابقه وتعاوننا كاملين، وبطبيعه الحال كان العمل ديالو مهم جدا ومحترم جدا، وهذا هو المظنون في ابناء هذه المدينه. وكنطلب الله تبارك وتعالى ان الاخوان اللي كاينين خارج المغرب وعندهم امكانيات ولو نسبيه انه يتفكروا المدينه ديالهم. وكنقول بان النموذج الاول هو السي كريم جعفر كيعطي مثال، وكنظن في المواقع ديالنا المنصور وهذا الشيء كذلك غادي يقراو الناس الاخوان ديالنا اللي برا وغادي ياخذوا مثال من السي كريم جعفر. نشكره جزيل الشكر، كنتمناو له الصحه الجيده، كنتمناو له كذلك الرضا ديال الوالد ديالو، لانه العنايه اللي كيعطيها بالوالد ديالو بطبيعه الحال هذه داخله في الاخلاق الطيبه والكريمه والاريحيه. تحيه عطره للحضور الكريم، واشكر جمعيه الخير للتضامن والتكافل لهذه البادره الطيبه حق هذا الشاب. هذا الشاب اللي تعرفت عليه انا هذه منذ 5 أو 6 سنوات. هو الشاب فعلا كيحن المغرب كامل بالخصوص زيه. انا ما غاديش نذكر الاعمال اللي دارت زيه، انه جاب الحافلات، دار البير، قنم مواد جميع المستلزمات ديال المستفيدات. اللي ما كنعرفوش على السي كريم وان السي كريم كيخدم في المغرب العميق. السي كريم كاين في الجنوب ديالنا هاد الفيضانات كلشي هادشي كيخدم سوريا. السي كريم كيوصل للاماكن النائيه. السي كريم كيزور المستشفيات، كيجيب زيارات ما كنشوفوش، كيجي العمل الخيري الانساني. كذلك الزلزال ديال فوسيما هو كان parmi لي بروميي في لوروب كامل اللي داروا ديك الحمله ومشى لفوسيما. جابوا دي كونتينر تاع المواد الغذائيه، الملابس، الادويه، خلاو لنا 15 يوم ولا اكثر يمكن شي 20 jours ولا بليس. خلا الدراري ديالو بوحدهم القرايه وكلشي، وبقى في الفوسيما كيمشي للاماكن النائيه. سي كريم انا شفتو في الخارج الاعمال ديالو تاع الكاليغرافي ديالو، كيدير معارض. دوك المعارض حتى تما كيدير عمل خيري. فرنسا، في روان، كاين المستشفيات، اعمال انسانيه. كاين لي طابلو ديالو دوك الانجازات اللي كيديرهم ما كيستافدش منهم هو، ولكن كاين طريقه خاصه فين كنمشيو دوك المسائل ديال لي زوف سوسيال. سي كريم انا كنشوف الاب ديالو اللي كنشكر من هذا المنبر التربيه الحسنه اللي عطاهم كاملين. وسي كريم الانسان اللي كيبر بالوالد ديالو، وكنشكر من هذا المنبر. لو كان ما كانتش التربيه ديال الحاج يمكن ما غاديش يكون كريم بهذا الحال اللي هو عليه. وكنقول بلي سي كريم واخا في الخارج هذه تقريبا 30 سنه، العقل ديالو الوليدات ديالو في رمضان كيصليو وعنده وقيلا غادي نخرجوا كيجيب القران وكنصلي بينا سي كريم. وعنده في الامداح سي كريم كنشوف انا واحد الشاب اللي كنتمنى كاع وليداتنا وليدات المسلمين ان شاء الله يحدوا حذو الافعال ديال سي كريم. وكي قال الاستاذ ان المغاربه ديالنا كاملين اللي في الخارج تكون عندهم هذا الروح. وكنقول المحسنين ديالنا هنايا باش يكون دائما هذا التكافل. واللي كيزيد انا كيخليني السي كريم مولانا هو انه كيخدم المغرب كامل ماشي غير زيه. ملي كنمشيو كنقولوا كيقول كيوا مدام هادو زيه، ايوا هادوك وهادوك. دونك راه المغرب ديالنا كامل والمغرب العامل. من هذا المنبر
كنقدم له التحيه وكنتوصل ربي ان شاء الله يجازيه. واحد الحاجه مونطيغ، راه كان التلميذ ديالي وكان مجتهد وكان شويه حركي. تنشكر الاخوان الحاضرين، تنشكر هذه الهديه اللي دارت المقبره ديال سيدي عثمان، المجهود اللي دارت الجمعيه والمجهود الجبار ويرجع نقدر للسي جعفر، لانه واحد الانسان سبق لي انني في الزياره اللي زرته فرنسا، العمل ديالو الجيد اللي كيستعمل مع جميع الاخوان في فرنسا، وتنتمنى له يدير مجهود من جميع الوسائل اللي كتعلق بالخير، لانه الخير كيرجع الله سبحانه وتعالى من فضله، كيرجع له الله الوليدات ديالو بالسلامه والتوفيق والنجاح للوليدات ديالو اللي حنا نفكرهم التوفيق ديالهم في فرنسا، لانهم ما فكروهمش حنا نفكروهم. والله يوفق له السفر ان شاء الله غادي، ان شاء الله غادي يسافر غدا بالسلامه ويرجع لنا بالسلامه بالهديات الاخرى ان شاء الله في هذه المدينه والمدن الاخرى ان شاء الله بالسلام. وشكرا على جميع المواقع الالكترونيكيه اللي حاضرين دائما معنا، حتى هما تنتمنوا لهم التوفيق امين يا رب العالمين والسعاده والجميع، وشكرا. كريم جعفر رئيس جمعية روابط المستقبل بفرنسا. الحمد لله أنا فرحان بزاف بهذا التكريم اللي ما كنتش كننتظرو، لأن في الحقيقة احنا كنقدموا كنجاوب على واحد الطلب كيف ما كان من هذا اللي كيكون مطلوب من هذه الجمعيات اللي هنايا في هذه المدينة ديال زايو. كما مثلا شفنا بان هذه جمعيه الخير اللي كتكلف بالمقابر طلبت مني باش نجيب لهم واحد سياره الاسعاف لنقل الاموات. هذا كان طلب جيد حسن، ولو ان انا كنعرف بان مدينه زايو خاصها لي زومبيلونس، خاصها لي زومبيلونس سياره الاسعاف، لو ان نقل الاموات او نقل الامراض. هذا الطلب اللي كان الحمد لله حققته، والان جينا بهذه السياره الاسعاف لنقل الاموات المقابر. والان الحمد لله راني كنفتخر بهذا الشيء اللي ليس كشخص ولكن كعمل اللي قمنا به كجمعيه روابط المستقبل بفرنسا. الان كنقول بان احنا مستعدين باش نخدموا مع جمعيات كل شيء اللي موجودين هنا. اذا كانت الفكره ديالهم حسنه، فكره الخير، انا مستعد نسمع لهم، نجلس معهم في اي وقت كنت او ما كنتش. عندنا سيت انترنت، ولكن عندنا فيسبوك، عندنا كل شيء الحمد لله اللي الان كل شيء يقدر يتصل بنا. انا على الصعيد العالمي معروف، يعني الناس اذا ما تقدر بغي كريم جعفر في الانترنت غادي تلقى الايميل ديالي والفيسبوك ديالي وتطلب مني، وانا غادي ندرس داك الشيء ان شاء الله، لان انا مستعد باش نخدم هذه المدينه بصفه عامه ومن كل الجانب ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حنا كنتواجدوا زيد بن ثابت في القاعة في الاجتماع السنوي ديال جمعية الخير للتضامن والتكافل الاجتماعي بزايو، واللقاء ديالنا اليوم كان كيضم واحد التكريم للأخ كريم جعفر بالمناسبة أنه فاد الجمعية واحد السيارة ديال الإسعاف لنقل الأموات، فكنشكروه من هذا المنبر. فاحنا هذه السياره غادي نوظفوها ان شاء الله في ما يرضي الله. والسي كريم معروف على الصعيد الوطني وعلى الصعيد المحلي انه كيساهم بالكثير مع الجمعيات، وخاصه الجمعيه ديالنا والطلبه ديال زايو حافلتين ديال الطلبه، وزياده على هذه السياره ديال الاسعاف اللي استفدت بها جمعيه الخير للتضامن والتكافل الاجتماعي. فنتمناو الله تعالى وتبارك باش يجازي هذا الاخ اللي دائما يعمل في المجال الخيري، ونطلب الله تعالى وتبارك كذلك ان يوفقنا لما فيه الخير
لهذه الأمة وهذه المدينة. فنحن كجمعية رغم أنه كنا كنشتغلوا في المجال ديال المقابر ولا زلنا نشتغل في المجال ديال المقابر، ولكن الآن وفرنا هذه السيارة لنقل الجثث ديالنا الأموات ديالنا للمقابر، ونتمنوا التوفيق إن شاء الله للجميع. السلام عليكم ورحمة الله الرحيم. أنا أبي وين جعفر كريم. جبنا هذا لابيلاس في سبيل الله، المقابر، جمعية المقابر في سبيل الله. ما غاديش نحسبوا في سبيل الله، ما غاديش نحسبوا الطريق هذاك العذاب اللي جينا فيه، ما غاديش نحسبوا هذاك الشيء في سبيل الله. وجاء الله وجابنا على حساب المساكين.